انت باش تقول لي خالتي ودي شنو نحط من الاول؟ Donc عندنا المكونات واضحة، عندنا شو نحطو؟ عظم، ثلاثة عظمات نبدا بيهم. تفضل. ثلاثة عظمات، c'est bon. عندنا كيس سكر. Sugar، كيس سكر، نص كيس زيت، رشة ملح. ايوا، توا هذوما نخلطوهم، نزيدو كاس حليب. نعاودو نخلطو. Voilà، نعاودو نخلطو. زوز كيسان فرينة. حط الخميرة وال vanille. Normalement sucre vanillé هذاك يتخلط مع السكر، اما مش مشكل، شوية خلط شوية، ماكش مطالبة باش تركض هنا، تخليط وبرك. تخليطو باش يولي homogène. بالضبط. Donc هذيا باش نخلطوها ومن بعد نحطوها في ال moule ونزينوها بكعبات زبيب كيما تشوفوا. Voilà، شوية زبيب وشوية un peu de chocolat. تنجم حتى ما تستغني عن الزبيب، تنجم تستغنى على الشوكولا، تنجم المكسرات، تحط النوع اللي تحب عليه. Donc نحطوهم. Feel free. Oui, bien sûr. الخليط ولا كله، اغزر القوام، شفتوا؟ ولا homogène، يعني داخل في بعضه، فماش لا كعابر لا حتى شيء. الفرينة تخلطت، العظام تخلط، السكر تخلط، كل شيء ملك. باش نزيدو طرفة الشوكولاتة هكا نعمل. نوزعوهم هيك وهيك وهيك. خالتي ودي نحط زبيبة؟ تحطها في القالب. C'est bon، حطيت الشوكولاتة. OK. Donc هذه ال moule حطينا لها، دهناها بشوية زبده، voilà، باش ما تلصقش. ها شو نحطو هوني؟ Voilà. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ناجحة ولا مش ناجحة خالتي ودي؟ روعه. نذوقوها توا ولا من بعد؟ لا، خليها تبرد، لازم تبرد، ما لازمهاش تتقص توا. من نخليوها توا هكا شوية ومن بعد توا نرجعو نقصوها. OK، هايلة. هايلة، عطي رايك بصراحة. روعة بصراحة، روعة. وهي توا ناكلوا فيها سخونة خاطر ما نجمناش، يعني irresistible، مش ممكن انها نستناوها تبرد. ناجحة. ناجحة 1000%، سلمت يديك.